Don't forget to turn on the subtitles so you can watch this video easily. Enjoy watching. السلام عليكم، أهلا ومرحبا يا أصدقاء. بتمنى إنكم بخير وإنتوا عم تشوفوا فيديو اليوم، وإذا ما كنتوا بخير لا تقلقوا فالقادم أجمل. أنا سنة وهذه قناتي قناة لايت سترايك. إذا كنتوا بتتابعوني لأول مرة فأهلا فيكم بعالمي. بهالعالم رح أقدم لكم محتوى عن تعلم اللغات، الجورنال، مراجعات الكتب وغيره كثير. بفيديو اليوم رح أخذكم وأحكي لكم عن قراءاتي لشهر أغسطس. شو مستنيين؟ يلا نبلش. الشهر الماضي كان شهر حافل ومليان بالقراءة، وقرأت فيه حوالي 8 كتب. خلونا نبدأ بالكتاب الأول واللي هو المكتبة للكاتب زوريان جيفكوفيتش بترجمة نوف الميموني، وعدد صفحاته 119 صفحة. قبل لا أحكي لكم عن رأيي في تقييمي لإله، خلوني أقرأ لكم النبذة الموجودة على الغلاف. ما يجعل نص المكتبة مختلفا هو الغرض الذي تناقشه. إنها نص خالص في مديح الكتب والمكتبات في وقت نناقش فيه جدواها كضرورة في بيوتنا وفي مدارسنا ومدننا. لكننا بعد الانتهاء من هذا العمل الذي يقرأ مرارا نتمنى أن نقع على أعمال أكثر علنا نطعم بها مكتباتنا لتصبح نموذجا للمكتبة النفيسة، ونضمن لهذا الكتاب قدرا متواضعا من الخلود، لأننا هكذا بالتحديد كما يقول ألبرتو مانجل نمارس من خلال القراءة طقسا بعاث مرحبين بالمكتبة كنص جديد إلى كوننا العربي وإلى مكتبتنا العربية. هلأ خلوني أحكي لكم عن رأيي وتقييمي للكتاب. بالنسبة لإلي هالكتاب من الكتب الممتعة اللي قرأتها، بالرغم من غرابة الأفكار الموجودة بالكتاب إلا أنها كلها أفكار حلوة وممتعة وغير هيك فريدة من نوعها. وإذا كنت عم تدور على كتاب ياخدك لعالم تاني، فالكتاب هو الكتاب المناسب اللي بيحتوي على أفكار حلوة ومثيرة، أفكار كلنا بدنا نفكر فيها وناخدها بعين الاعتبار. وآخر الصفحات وتحديدا آخر قصة موجودة بالكتاب كانت جدا غريبة ومثيرة للاهتمام. الكتاب بيستحق إنكم تقرأوه، وتقييمي لإله 4.5 من 5. تاني كتاب قرأته كان استمتع بحياتك للكاتب الدكتور محمد العريفي، وعدد صفحاته 461 صفحة. الكتاب بيحكي عن فنون التعامل مع الناس في ظل السيرة النبوية. الكتاب من الكتب الهادفة والمفيدة، وبيحتوي على كتير من الأشياء اللي لازم ناخدها بعين الاعتبار لما نتعامل مع أي شخص بهالحياة، وعن الأسس الصحيحة لهالمعاملات. الكتاب حلو، بنصح الكل إنه يقرأوه ويطبقوه بالتحديد، وتقييمي له 4 من 5. الكتاب اللي بعده هو رواية They Both Die at the End، كلاهما يموت في النهاية، للكاتب أدام سيلفرا، وعدد صفحاتها 371 صفحة. الرواية بتحكي عن شخصيتين رئيسيتين وهن روفوس وماتيو، وبيجيهم اتصال بإلهم إنهم رح يموتوا بهاليوم، وحنشوف بالرواية كيف بيقضوا وقتهم وكيف بيستغلوا آخر يوم لإلهم بحياتهم. الرواية كانت ممتعة وفكرتها حلوة ومميزة، وهالكتاب كانت نهايته واضحة من عنوانه، لكن من خلال قراءتك كل شي بيتغير معك. الكتاب كان جدا مؤثر رغم انه حسيت بملل خلال قراءتي لإله، لكن نهايته كانت جدا مؤثرة بشكل كبير. الفكرة والقصة للرواية كانت جدا رهيبة، لكن غالبا أسلوب السرد هو اللي كان شوي ممل، لهيك قيمتها وعطيتها 4 من 5. بعده عنا رواية الفقراء للكاتب فيودور دوستويفسكي، وعدد صفحاتها 221 صفحة، وهي أول أعمال الكاتب، وهي اللي خليته اسم مشهور في عالم
الرواية وفي الأدب الروسي بشكل عام. الرواية بتحكي عن شخصيتين، رجل وامرأة، والرسائل بينهم وحال المجتمع بهداك الوقت. بالنسبة لي كانت الرواية لا بأس فيها ولغتها كمان جيدة، لكن حسيت بشوية ملل أنا عم بقرأها، لهيك تقييمي لإلها 3.5 من 5. بعده عنا كتاب وحي القلم، وتحديدا الجزء الأول من السلسلة للكاتب مصطفى صادق الرافعي. عدد صفحاته 389 صفحة. الكتاب عبارة عن مجموعة من المقالات المستوحاة من الحياة الاجتماعية والإنسانية، وبالنسبة لي جدا عجبني الكتاب. أسلوب الكاتب كان جدا مبهر ومميز وحلو، خصوصا اللغة المستخدمة فيه هي كانت لغة عربية فصحى، وهالشي بيخليها بيعطيها جمال وبيعطيها شي جدا حلو للكتاب. والكتاب بشكل عام كان جدا حلو وعجبني وبنصحكم تقرأوا، وتقييمي له طبعا 5 من 5. بعده عنا رواية Looking for Alaska، البحث عن ألاسكا، للكاتب جون جرين، وقرأت هذه الرواية ككتاب إلكتروني. الرواية بتحكي عن أحداث قبل وبعد حدث معين بيصير خلال الرواية، والأحداث اللي بتصير فيها بشكل عام. ما بقدر أحكي لكم أكتر عن الرواية، لأنه إذا حكيت لكم عنها ممكن إني أحرق عليكم بعض الأحداث. لكن الرواية بالنسبة لي كانت جيدة لا بأس فيها، لكن في أجزاء فيها شوي مملة. أنا تابعت المسلسل المأخوذ من الرواية، وكان المسلسل بالنسبة لي أفضل بكتير من الرواية نفسها، وعموما كان جدا في أحداث مؤثرة وحلوة، وقيمتها 3.5 من 5. بعده عنا رواية كافكا على الشاطئ للكاتب هاروكي موراكامي، وهي الرواية سمعتها ككتاب صوتي، وأقل ما يقال عن هذه الرواية إنها غريبة. صعب إني أشرح لكم عن شو بتحكي الرواية بالتحديد، لكن هحكي لكم رأيي فيها. هذه كانت أول رواية بقرأها للكاتب، وبصراحة كان الكتاب كتير حلو ومدهش ورائع، وعكس اللي توقعته تماما. أسلوب الكاتب من الأساليب اللي جدا مميزة، ولأن كل اللي بتحتويه الرواية من أحداث ما كانت أحداث عادية أبدا، كانت أحداث غريبة وغامضة، وهذا اللي خلاها مميزة وصعب إنك تنسى أي حدث في الرواية. القصة بمجملها فيني أختصر وأقول إنه بتحكي عن كافكا تامورا، عمره 15 سنة، بيترك بيته وكل حياته السابقة وبيهرب من البيت ليخوض مغامرة وتجارب جديدة. وكمان بتحكي عن عجوز بيقدر يحكي مع القطط. لكن لازم أنبهكم إنه هالرواية بتحتوي على بعض الأحداث العنيفة وأحداث خادشة للحياة كتير، يعني مو بس شوي. بالتالي مو أي شخص بينفع إنه يقرأ هاي الرواية، يعني لازم يكون في عمر معين إنك تقرأها فيه. بالنسبة لي كتير عجبتني الرواية، كانت مميزة وغريبة، والأحداث اللي فيها بشكل عام هي اللي خلتني انشدلها وأحس إنها مميزة، وتقييمي لإلها 4 من 5. آخر كتاب هو رسائل ابن سينا. الكتاب بيحكي عن مجموعة من الرسائل اللي كتبها العالم ابن سينا. الكتاب كان لا بأس فيه، لكن حسيت إنه عميق شوي وفي كتير من النقاط الغير مفهومة، وبصراحة حسيت ببعض من خيبة الأمل لما قرأته، لهي قيمته 2.5 أو 3 من 5. بهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى انه قراءاتي عجبتكم. اكتبولي تحت بالتعليقات شو هي الكتب اللي انتو قرأتوها في شهر أغسطس، وهل قرأتوا أحد العناوين اللي أنا قرأتها من قبل. إذا كان قرأتوا أي عنوان منها اكتبولي رأيكم فيه وشاركوني إياه بالتعليقات. ولا تنسوا اشتركوا بالقناة إذا ما كنتوا مشتركين، فعلوا زر التنبيهات ليوصلكم كل جديد،
وشاركوا القناة مع كل اللي بتحبون، وإلى لقاء آخر في فيديو جديد. دمتم في حفظ الله ورعايته.